برغم كل اللي بنمر بيه، لكن بيظل شباب مصر هم الأمل، وهم اللي يعني بيفكروا بجد ازاي يحلوا المشاكل اللي بتصادفنا يمكن كل يوم. كتير قوي من الشباب المخترعين بنقابلهم في البرنامج ده، والحقيقة يعني ببقى سعيدة جدا وانا بقابلهم، لانه بحس انه الجيل اللي جاي ده جيل ما عندوش حاجة اسمها مستحيل. معانا 2 من الشباب، معانا زياد محمد جمال ومعانا احمد بسام، صح؟ اهلا وسهلا بيكم. وزياد انت طالب وفي سنه كام والحاجات دي؟ انا حضرتك في ثالثه اعدادي. فتره كده مشيت في موضوع العلوم والابتكارات وكده، بس لقيت ان يعني لقيت مثلا زي في ناس كتير مهتمه بالعلوم. نادرا اما بلاقي حد مهتم بالوسط الفني، واحنا في يعني الفن بيبتكر اي حاجه فجاه كده. فبسمع حاجات غريبه في بعض الاحيان وكلام ملوش معنى، مع ان المفروض اننا يعني نعبر بشكل كويس ونواجه قضيه ونهتم بالحاجات اللي في ناس بره كتير مهتمين بيها. تمام. احنا نقدر نعملها، بس بنعملها واحنا بنفكرش. يعني انت ليك اهتمامات علميه واهتمامات فنيه الاثنين. تمام. واحمد؟ انا بس قبل ما ابدا بس كلامي، هو كان في فريق بحثي جاي معايا، بس للاسف حصلت ظروف وما جوش. انا اخص بالذكر منشئين الفريق او مؤسسين الفريق، احمد مصطفى دابس وابراهيم الحصري. هم من مؤسسين الفريق البحثي اللي بيشتغلوا معايا في الابحاث العلميه، ولكن هم حصلت ظروف وما جوش. اولا بس انا الطالب احمد بسام حسين زكي شلبي من مدرسه ثانويه بنين. دي صوره الفريق مش كده؟ لا، ده مش الفريق، دي لجنه نوعيه للبحث العلمي. دي لجنه تبع لوزاره البحث العلمي، وبتشرف عليها رئاسه الوزراء. الدكتور عصام حجي كان حاضر مؤتمرنا. تمام. هو انا عضو فيها ومسؤول محافظه الجيزه في اللجنه دي، ومنسق في رابطه علماء مصر للمستقبل، وقريبا منسق في رابطه مخترعين الافرو اسيويين. هايل. في سنه كام؟ ثانيه ثانوي. ثانيه ثانوي. اهتمامك بالعلوم ابتدى امتى؟ هو انا من سته ابتدائي وانا بشتغل في المجال ده، ولكن هو اللي بدا معايا كان من بدايه ما اللي انا حسيت ان مجتمعنا او دراستي بتعتمد في شكل تام وكامل على التلقين. فلاحظت ان الفكر ان انا مش فكري ده مش اللي انا عايزه، ان انا مش هحفظ الكلام واروح اخش الامتحان اكتبه وانجح. لا، انا بدات اشوف ايه اللي انا اقدر اعمله عشان ارقب مستوى ذهني، او ان انا ارضي عقليتي الفكريه. قدرت بقى ان انا ابحث عن ازاي احقق ده. فلقيت ان المجال العلمي او مجال البحث العلمي هو اللي بيحقق ده، لانه بتفكر في مشاكل وبتحلها بطرق تطبيقيه وبطرق متسلسله بمنهج كامل. بدات بقالي 6 سنين شغال في المجال ده، وصلت الحمد لله ان انا حققت عديد من الاختراعات، وطبقت كتير من الاختراعات في مجال الطاقه والمياه ومكافحه التلوث. برافو عليك. طيب خلينا نسال عن مساله الاختراعات. زياد، انت حققت حاجه في المجال ده؟ والله حضرتك انا حققت يعني حاجه بفكره شخص اسمه استاذ هشام فاروق. تمام. هو خالي، فساعدني ان انا ابتكر حاجه بس كفكره، فهماني حضرتك؟ انما كنت وانا صغير كنت بعمل حاجات بس بركنها. انما في حاجه مشكله النور والموضوع ده، عملت فكره بس زي ما تقولي حضرتك يعني ما تعمقتش جواها قوي. فاهماني حضرتك؟ اللي هي ايه؟ مثلا في فكره الجنريتور. تمام. حضرتك ده بيبقى في بعض الناس، بعض الفئات يعني بتقول ان بيبقى مبالغ في سعره. فاهماني حضرتك؟ انا عملت فكره مشابهه. تمام. هي متنفذه فعلا، بس الفرق انها فعلا مبالغ في سعرها. فاهماني حضرتك؟ انا عملتها اما النور يقطع، هي تقدر تحول الطاقه
يعني ال 220 فولت بتوع البيت العادي ل 12 فولت، اول لما النور يقطع تحول ل 12 فولت من ال 220 بمحول وادابتور يخزن كده يعني. ال فبحط 12 فولت دول تاخدهم منين بقى؟ من من البطاريه العادية. 12 فولت. فاما النور يقطع هيحصل عمليه اللي هي انعكاس، هيدي المحول دوت في وصل الكهرباء، فاقدر اجيب مشترك واوصله. واقدر اوصل مثلا لو لمبه عاديه اقدر اقعد بيها 4 ساعات، ممكن اوصل مروحه مثلا ولمبه مروحه وتلفزيون كده. فاهماني حضرتك؟ التكلفه دي سعرها ما بيتخطاش ال 600 700 جنيه. في ناس منفذاها ب 2000 وحاجه، وفي ناس منفذاها ب 1000 وحاجه، وفي ناس منفذاها ب 5000 كده. طيب واحمد؟ وانا حضرتك انا زي ما قلت لحضرتك انا من مجالات ابتكاراتي يعني بتتركز في مجال الطاقه والمياه ومكافحه التلوث او مكافحه امراض الكون او امراض الارض زي ما بيقولوا، اللي هي الامراض البيئيه اللي هي التلوث والامراض المستوطنه. فانا هبدا بالمشكله الاساسيه اللي عندنا. انا جاي اساسا على التلفزيون المصري، التلفزيون الشعبي اللي هو بينظر ليه من كثير من المسؤولين، ان احل مشكله الطاقه. احنا عملت بحث من قريب عن تفسير جديد لشحنه الالكترون، وازاي ان احنا نقدر نستفاد من طاقه الالكترون المختزنه داخله في صوره شحنه، اننا نولد طاقه لا نهائيه. طاقه لا نهائيه، واؤكد انها طاقه لا نهائيه ولا تفنى، لان في ناس بتقول ان دي مستحيله، ولكن انا بثبتها بالمعادلات الفيزيائيه انها طاقه الالكترون لا تفنى. فرضا لو احنا بصينا لان يعني مثلنا الالكترون بشخص عداء قوي وسريع جدا، وفرضنا طاقته انها لا تنتهي. العداء ده محتاج ان هو يوصل لمراكز معينه عشان يحقق دوره كامله في سباق معين. عشان يوصل لازم طاقه يتحرك بيها. رحنا احنا ما استخدمناش طاقته اللي كامنه فيه، طاقته الداخليه، وجبنا واحد يزق من ورا يقول له اتحرك من ستيب او من بوينت لبوينت تاني الى ان يصل. دي فكره الكهرباء اللي موجوده في السلوك العاديه، ان انت بتتنقل من مستوى طاقه، الالكترون بينتقل من مستوى طاقه لمستوى طاقه لمستوى طاقه الى ان ينتقل في السلك كاملا، او ينتقل في الدوره الكهرباء في الكهربائيه في البيت. طب ما هو الالكترون اصلا عباره عن العداء ده، ليه طاقه كبيره، ليه ما يجريش هو لوحده؟ ليه ما نستخدمش الطاقه اللي جواه اصلا؟ فقدرت ان انا بالمعادلات الفيزيائيه اللي هي يعني صعب ان انا اشرحها على التلفزيون، في ان انا اوصل ان انا احدد قوه شحنه الالكترون. طب نستخرجها ازاي؟ بدات ابحث، لقيت ان افضل طريقه ان احنا نستخرجها اننا نخرج الشحنات دي في صوره شحنات ساكنه او ستاتيك الكتريستي او الكهرباء الساكنه زي ما بنقول عليها. طب دي تتخرج ازاي؟ افرض مثال بسيط جدا، لو شخص نايم وجيت حبيت حضرتك تصحيه، الطاقه اللي هتحتاجيها ان انت تصحيه هتساوي الطاقه اللي هو لما يقوم هيبذلها، او الطاقه اللي هو هيشتغل بيها في الحياه العاديه؟ لا، مستحيل. الطاقه اللي انت بتديها له بس دي مجرد حافز، يعني عباره عن مؤثر خارجي بيصحيه. نفس الفكره، انا قدرت ان انا اخرج الشحنات اللي موجوده داخل اي ماده بطاقه ضئيله جدا، اللي هي عباره عن الحس او المؤثر الخارجي، واستخدم الطاقه اللي داخل الالكترون ده بصوره شحنات تعمل عمليه تنافر ما بين جزء ميكانيكي يتحرك بحركه دائمه، لان شحنه الالكترون واثبتناها وانها شحنه لا تنتهي وطاقتها لا تنتهي، اذا ستستمر معنا هذه الطاقه الى ما لا نهايه. وحاجه اؤكد بيها، نفذت ده يعني؟ هل ترجمت ده لحاجه عمليه؟ انا عملت وحده يعني نصف منتجه، اللي هي يعني مش تطبيق بروفيشنال اللي هو ينزل مصانع، بس وحده عندي في البيت، يعني ان احنا نقدر نطبقها بالتجارب المعمليه. احنا قدرنا ننتج 150 باور هورس، يعني قوه حصانيه من الوحده ديت. تكلفه الوحده 100 جنيه بس، واكد لحضرتك 150 حصان من وحده تكلفتها 100 جنيه، وما بتاخدش الا 1 متر مكعب، يعني مساحه صغيره جدا. حضرتك يعني عارفه ان 150 قوه حصانيه يعني ممكن تدور مصنع بالكامل وتشتغل لما لا نهايه للابد. ده بالاثبات العلمي الصحيح، ان احنا ممكن نبني محطه كامله بتعتمد فيها على 200 وحده، ممكن تدور محافظتين.
قدمت ده، خدت عليه براءة اختراع، قدمته لحد من المسؤولين بدل ما احنا يعني محتاسين في موضوع الكهرباء؟ للاسف انا ده. ما قدمتوش، انا ده اول مره اعلن عن الاختراع ده على الهواء. طب خدت براءة اختراع؟ لا، انا بدات تسجيل البراءه في مكتب براءات الاختراع، ولكن لسه لم يتم استحضاري للموافقه على البراءه. قدمتها من امتى؟ من حوالي اسبوع. بس اسبوع. طيب يعني في النص كده اسمح لي اعرف من زياد، انت بتغني يا زياد مش كده؟ تمام. طب يعني اكيد عايزين نسمع بتقول ايه؟ ايه الحاجه اللي انت بتوصلها من خلال هو الغنى؟ حضرتك انا بوصل، يعني انا بغني راب. تمام حضرتك. فالراب ده انا بحاول اناقش حاجه بتحصل. كويس. يعني مش بتكلم وخلاص، مثلا فوضى، النور بيقطع مثلا حضرتك، اي حاجه. طيب سمعنا عشان نسمع عملي بقى. قرب المايك بس شويه. دور على نفسك هتلاقي حلمك، حلمك هو ايه؟ حلمك هو حقك. عايش في بلدي محبوس وكل حاجه فيها ماشيه بالليل. حاول انك تعيش مالك في حياتك، لو فيها او مفيش كون ذكرياتك. كل الامور حقيقه واقعه، الزمن ده لا الصراحه واقع. اكتر حاجه نفسي فيها من الحقيقه كانت الاماكن الامان في كل مكان. حصلت لي مشاكل كتير بس قلت عادي، حسيت اني عايش وحيد والزمن فاضي. ماشي كل يوم بدور على اللي فات، بتمنى حاجه واحده تفتكر الذكريات. لو شايف نفسك كبير حاول انك تنسى، لو حاسس انك بعيد دور على نفسك. عشت البلد وانت بتسرق، خدمت وسط الحذر وسط الظلام. عشت البلد وانت بتسرق وسط الحذر وسط الظلام. اوعى تمسك بنفسك حتى لو القدر مش هيسيبك. تسمع كلام الرياضة تعرف تمسك الكلام، تصور الدنيا حتى لو الدنيا ضرام. نوصل لده ونبدأ من دلوقتي، بس جاي من دلوقتي اوعى تخاف صدقني. حلمك هو حلمي، كله لازم انت عايش فيه فريقي. حلمك هو حلمي، كله لازم انت عايش فيه فريقي. دور على حقك، ما تسيبوش يمكن بكره تصحى ما تلاقيش. حاول انك تعيش ودور على الامان، لو فيها او ما فيش هتلاقي جواك انسان يكسر السن العالي وقلبه بقى مكسور وكسرت كل الاماني. بقيت عايش مضروب وكده خلصت امنية الرسم. عندي لسه حياتي خلاص، سامحوني طولت عليك بس خلص الامل. جيش كل الالوان دور على نفسك هتلاقي حلمك. حلمك هو ايه؟ حلمك هو حقك. دور على نفسك هتلاقي حلمك. حلمك هو ايه؟ حلمك هو حقك. جميله. مين اللي مؤلف الاغاني؟ انت؟ طب واتقفلت ليه كل الابواب ده؟ انت لسه يعني ده انت ما شفتش لسه ابواب اصلا. هو انا بتكلم عن القضيه اللي بتحصل في البلد. فاهماني حضرتك؟ يعني في فتره كده معينه حصل فيها فوضى، فاهماني حضرتك؟ والواسطه ماشيه. لا بس انتوا يعني مش لازم خالص في سنكم ده يبقى فيه يأس ولا تقولي اتقفلت الابواب ولا انتوا اللي هتصلحوا. ما هو حضرتك الراب ده مش بيعبر عني انا، فاهماني حضرتك؟ بيعبر عن اللي حصل في كل الاوقات، فاهماني حضرتك؟ بس حلو، انا الحقيقه عجبني يعني ان انت قادر انك توصل اللي انت بتفكر فيه بشكل خفيف، وفي يعني ودمه خفيف كمان برضو، وصوتك حلو، فجميل الحقيقه يعني. ربنا يوفقك ان شاء الله. بس بقول لحضرتك يعني انا بدات في الموضوع ده لسبب ان مثلا بره مصر احنا متميزين في الكلاسيك جدا. في مصر في مثلا عمرو دياب، تامر حسني، محمد منير، فاحنا متميزين في الكلاسيك. صحيح. بره مصر في امريكا مثلا بيهتموا بالكلاسيك وبيهتموا بالهيب هوب والراب، فاهماني حضرتك؟ فالمفروض برضو ان احنا نهتم بالحاجات دي، ما ننساهاش. الراب معمول عامه عشان يعبر عن اللي بيحصل، وفاهماني حضرتك؟ ويعني انا بفضل ان احنا نقدر ننافس ناس بره، هم ممكن يكونوا فاكرين ان احنا ما نقدرش، بس احنا عندنا استطاعه. في مثلا حضرتك حلو الامل ده، يعني هو ده اللي بتكلم عنه بقى، انكم تقدروا تعملوا حاجات كتير. طيب احمد، انا عايزه ارجع تاني انت عندك اختراعات تاني في ايوه كتير. اتفضل. هو حضرتك بالنسبه برضو لمشكله الميه اللي
احنا بنعاني منها الايام دي، اللي بيقولوا ان مشكله سد النهضه وانها ممكن تاثر بنسبه كبيره علينا. وبالنسبه لدول فقيره مائيا كتير جدا، في دول فقيره مائيا وبتموت بيها اعداد بالملايين سنويا، زي الصومال والدول اللي هي فيها جفاف. فانا قدرنا نوصل بفكره جديده مع الفريق البحثي بتاعي، ان احنا نعمل عمليه تحليه للميه باقل تكلفه وبتقنيه جديده. ما بنستخدمش فيها تقنيات تقطير الميه اللي هي بيعمل تبخير وبيستهلك كميه طاقه ضخمه جدا زي ما بيحصل في السعوديه، او بيستخدم تكنولوجيا عاليه مش متوفره في الدول دي او مش تقدر تصرف عليها، زي التكنولوجيا الRO اللي هي التناضح العكسي، وانها تمرر اغشيه. الاغشيه دي صعب انها تطبق في مصر لانها تكنولوجيتها مش متوفره عندنا. فقدرنا نوصل لفكره ان احنا نعمل عمليه التخلص من الاملاح الزايبه في الميه ديك بطريقه بسيطه جدا. قدرنا نوصل ان احنا نعمل عمليه شحن لجزيئات من معدن زي البلاتين، لانه ما بيعملش تاكسد مع الميه او ما بيتاكسدش. نشحنه بطاقه بشحنات كهروستاتيكيه. الشحنات دي ليها طاقه اعلى من طاقه الرابطه الايونيه ما بين جزيئات الميه وما بين الملح مهما كان الملح، فبتعمل عمليه جذب لجزيئات او الايونات الدايبه في الميه. بتقدر تجذبها، بتوصل نسبه الترسيب لنسبه 98%، تصل للنسبه الطبيعيه اللي الانسان يقدر يشربها. وشاركت بيها في معرض انتل للعلوم والهندسه المصري، وكنت الورقه البحثيه دي اتقدمت للجنه العليا للبحث العلمي، وحاليا بنناقش فكره تطبيقها. انت الميداليات دي ايه؟ اولا هو دوك اللي واخدها في معرض ايسف للعلوم والهندسه المصري. وديك انا مش بس فقط بتجه للعلوم، انا برضو عندي اتجاه رياضي ان انا بمارس رياضه. انا عضو في الاتحاد الافريقي للكوشو، دي رياضه قتاليه اللي هي زي فنون القتاليه زي الكونغ فو، ولكن بشكل متطور اكتر. يعني انها بتستخدم اسلوب حر، تلعب بالاسلوب اللي انت عايزه، واي حد بيقدر يلعب لعبه قتاليه. انا واخد فيها بطوله من الاتحاد الافريقي للكوشو، ودي ميداليات من الكونغ فو، بطولات على مستوى الجيزه والدنيا. ما خدتش ميداليه في العلوم غير اتحاد الطلاب تم تكريمي كذا مره، ونقابه المعلمين. مين اللي بيساعدك؟ هو بص حضرتك، هو اول بدايه ابتدت من بالمساعده ليا كان استاذ علوم في المدرسه الاعداديه عندي، اسمه استاذ محمد حسني. هو اللي بدا يساعدني في ان انا ادخل معارض، وان انا ابدا اخش في المجال ده، وان انا اوصل لمكان الحمد لله ان انا وصلت ليها. وانا بشكره جدا ان هو بدا معايا في المجال ده، وان هو كان معايا. ثانيا اللي بيساعدني بقى في عموما، بلاقي ناس كتير بتساعدني بصراحه، وضعفهم ناس بيحبطوني، وانا بشكر الناس اللي بتحبطني اكتر من الناس اللي بتساعدني، لانهم هم اللي بيدوني امل في ان انا اكمل. اكيد. الناس اللي ساعدتني منهم مدير المدارس الاعداديه المدرسه الاعداديه اللي انا كنت فيها، والمدرسه الثانويه الحاليه اللي انا كنت فيها، لانه ساعدنا كتير جدا ان احنا نطبق مشروعنا اللي هو بتاع تحليه الميه، ودخلنا بيه المعرض، والحمد لله خدنا مركز على مستوى المحافظه، وطلعنا برضو على مستوى المعرض النهائي.